أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله جل جلاله. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن عليا ولي الله عليه الصلاة والسلام. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله صلوات الله وسلامه. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على